المحوري للسلطة الوطنية الفلسطينية. إسرائيل نؤكد أن استمرار إسرائيل في جرائمها بحق الأبرياء والإمعان في انتهاك قدسية المسجد الأقصى المبارك والانتقاص من الدور المحوري للسلطة الوطنية الفلسطينية على كل الأراضي الفلسطينية. Quite honest, the two-state solution was dying a slow death, and with the conflict in Gaza and the activities of Israel in the West Bank, that death was accelerated. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Reformation that had been lacking. So I think in that context, that is significant progress. I think there is significant progress given what we saw of several countries recognizing it. معظمهم النساء والأطفال. نؤكد أن استمرار إسرائيل في جرائمها بحق الأبرياء والإمعان في انتهاك قدسية المسجد الأقصى المبارك والانتقاص that had been lacking. So I think in that context, that is significant progress. I think there is significant progress given what we saw. تقويض جهود الهادف لحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإحلال السلام في المنطقة. ونؤكد أن استمرار إسرائيل في جرائمها بحق الأبرياء والإمعان في انتهاك قدسية المسجد الأقصى المبارك والانتقاص من الدور المحوري للسلطة الوطنية الفلسطينية على كل الأراضي الفلسطينية من شأنها تقويض جهود الهادفة لحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإحلال السلام في المنطقة. سيادة الجمهورية الإسلامية الإيرانية الشقيقة وعدم الاعتداء على أراضيها. دعوة دول العالم لمراجعة علاقاتها مع دولة الاحتلال وعدم تطبيع علاقاتها معها أمام عدم التزامها بالقانون الدولي وارتكاب الإبادة الجماعية واستهداف وكالة الأونروا في فلسطين. كما ندعو لتنفيذ قرار الجمعية العامة الذي يطالب الدول بفرض عقوبات على إسرائيل وتحديد العلاقات معها، كما ويطالبها بإنهاء الاحتلال ووقف الاستيطان خلال عام واحد وفقاً لفتوى محكمة العدل الدولية.